ما هو البلوكشين؟ في الأساس هو سجل رقمي قابل للإضافة. سجل يحتوي على المعاملات المالية أو كتاب يشتمل على معلومات وبيانات التحويلات. الآن ما هو نوع المعاملات والبيانات؟ بدأت في العام 2009 للتحقق من إمكانية صنع عملة رقمية واستخدامها وهو البيتكوين. إذا كانت المعاملات المالية والتحويل هما السبب والغرض الأساسي، لكن سرعان ما أراد الناس استخدام البلوكشين لأغراض أخرى مثل التأمين والفن والخدمات اللوجستية. لذلك خرجت للعلن عملات بديلة، وكان الإيثريوم هو أول عملة رقمية توفر هذه الحلول في العام 2015. أي عملة رقمية غير البيتكوين تسمى عملة بديلة. الآن كيف ينمو هذا السجل أو دفتر الأستاذ؟ ينمو بإضافة كتل تحتوي على البيانات والمعاملات الجديدة التي حدثت منذ إنشاء آخر كتلة أو صندوق. الكتل نفسها يتم إنشاءها من خلال الإجماع بآلية تسمى إثبات العمل أو إثبات الحصة. في الأساس تقرر آلية الإجماع من يمكنه إنشاء الكتلة ومن يمكنه التحقق من أن تلك البيانات والمعاملات في تلك الكتل صحيحة. لماذا هذا مميز جدا؟ بسبب الطريقة التي ينبغي أن تتم بها. أولا، ينبغي أن تكون لا مركزية، لا ينبغي تخزينها في مكان واحد حتى لا يمكن التحكم بها من قبل طرف واحد مثل حكومة أو بنك أو شركة كبيرة. هذا يتم تحقيقه عن طريق إنشاء شبكة من أجهزة الكمبيوتر تسمى العقد، وهي تقوم بتخزين نفس النسخة من السجل. أجمل ما في ذلك هو أنه يمكنك التأكد من أن يمكن للجميع رؤية نفس المعلومات، يمكن للجميع الوصول إليها، ويمكن للجميع أن يوافق على صحة المعلومات، ولا يمكن لشركة أو بنك أو حكومة حظر أو تقييد هذا الوصول المفتوح والمرئي للجميع مدى الحياة. كجانب ثاني، يجب أن تكون البيانات مخزنة بشكل آمن. سبب آخر وراء اللامركزية أن شركة واحدة أو بنكا أو حكومة يمكن اختراقها كما شهدنا مرات عديدة هذه الأيام. لا يجب أن يكون شخص واحد فقط قادرا على تغيير البيانات على السجل. يمكنك فقط إضافة كتل جديدة تحوي البيانات والمعاملات الجديدة في السلسلة. هذه الخاصية تسمى غير قابلة للتغيير. عندما تقوم بتخزين شيء بطريقة غير قابلة للتغيير، يستطيع كل مستخدم التأكد من أنه لا أحد يستطيع الغش. لا توجد حوجة للوثوق بالناس، فقط ثق في التكنولوجيا. كيف تجعل سجل الكتل آمنا جدا؟ إنه مؤمن بواسطة التشفير. هذا هو السبب في أن العملات المستخدمة من قبل سجل الكتل تسمى العملات المشفرة. بالنسبة إلى الجانب الثالث، يجب أن يكون النظام قابلا للتطوير للحوجة في استخدامه في مسافات طويلة، وهو أمر سهل لأنه يتم تخزينه رقميا، ولكن يجب أن يكون قادرا على تحمل الاستخدام بواسطة بلايين الأشخاص في نفس الوقت. وبهذا أصبح البلوكشين هو التكنولوجيا التي سوف تغير عالمنا بالكامل خلال هذا العقد. إذا تحققت هذه الجوانب الثلاثة الحاسمة، إذا لا توجد حوجة للوسطاء للقيام بالمدفوعات أو الأعمال التجارية ودفع رسوم مبالغ فيها مقابل خدماتهم، بما أنها في متناول أي شخص لديه اتصال بالإنترنت. لا أحد يمكن أن يحرم من الوصول. البلوكشين يخلق ساحة لعب متساوية لكل من يريد استخدام فرصه غير المحدودة والعديد من الفرص المجانية لاستخدام أدواته. لماذا يعتبر البلوكشين ضروريا؟ لقد علمتنا الأزمة المالية في العام 2008 أن البنوك لا يمكن الوثوق بها لحماية أموالنا. تعلمنا أزمة كوفيد الحالية أن الحكومات لا يمكن الوثوق بها مع السياسات النقدية، نظرا لأنهم يطبعون كميات هائلة من العملات، مما تسبب في نسب التضخم العالية. تسرب البيانات والتلاعب بالأخبار من خلال موقع جوجل وفيسبوك وتويتر يعلمنا أنه لا يمكن الوثوق في الشركات الكبرى ببياناتنا وتقرر لنا الأخبار التي نراها. لذلك في المحصلة تتلخص مهمة البلوكشين في خلق موثوقية رقمية حتى نتمكن من التفاعل والتداول مباشرة من شخص لآخر، حتى مع شخص غريب يعيش على الجانب الآخر من العالم.